السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الكيش اللي زوين ورائع، وحتى لاباط ديالو يعني غير بالزيت، ما تحتاجوش الزبده، اضافه على واحد الحشوه اللي. وفي اناء العمل انا وضعت هنايا 4 الكيسان ديال الدقيق، ودائما العبار بنفس الكاس. عندي كاس ديال الزيت ما عامرش، نصف كاس ديال الماء، معلقه نص ديال معلقه صغيره ديال الخميره ممكن تستغناو عليها، معلقة صغيرة ديال السنيدة، وملح حسب الذوق، وبيضة كاملة. وهنا في إناء العمل وضعت الدقيق والخميرة والسنيدة والملح، وطبعا غادي نضيفوا لهم الزيت، كأس الزيت اللي ما عامرش، وغادي نحاولوا نسمدوا ديك الدقيق مزيان حتى يدخل لنا يعني في الدقيق. كيف كتشوفوا يعني غنسمدوه مزيان. من بعد مباشرة غادي نضيف البيضة اللي عندنا، وغادي نضيفوا ليها نصف كاس ديال الماء. الا احتاجيت كتر فانا غادي نزيد غير بالمعلقه. انا هنا احتاجيت نص كاس، فوق نص كاس غير شي شويه، يعني ماشي بزاف، زدت غير 2 المعالق ديال الماء. كنحاول نجمع العجين، فهو كيتجمع لينا بسرعه وما كيحتاجش للدليك ولا حتى شي حاجه، يعني هانتوما كتشوفوا وكيكون رطب وجميل. دابا غادي نحاولوا اننا نغلفوه بكيس بلاستيكي ونوضعوه يرتاح واحد نصف ساعه غير على برا، ماشي ضروري الثلاجه، نصف ساعه، ولكن ما يفوتش معنا نصف ساعه نهائيا. من بعد منين كيرتاح معنا فاحنا كنجبدوا العجين وكنقسموه على جوج. كنحاول نخدم النصف الاول والنصف الثاني كنغلفوه بالكيس بلاستيكي وننزلو. هنا كنطلق العجين ديالي، فهو كيتطلق بسرعه، يعني ما كيحتاجش فيه تماره، ما كيحتاجش للدقيق. وانا هنايا غادي نوضعهم في هاد لي مول ديال الكيش. انا عندي هاد لي مول كبار، اللي عنده صغار او متوسطين كيدير اللي عنده في الدار. وكنوضع العجين ديالي فوق الكيش يعني، وكنحاول نجيب الدلاك ديالي وندلك فوق منهم باش يتثبت العجين فوق هاد لي مول. كيف كتشوفوا فانا غادي ندلكهم مزيان هكا، وغادي نحاول نحيد الجوانب اللي ضروري خصها ترجع للكيس البلاستيكي باش ما كتنشفش معانا، ونحطوها على جنب بيد ما نساليو. ودابا كنقادو لي كيش ديالنا في المول، وكنقادوهم مزيان وكنثبتوهم كيف كتشوفوا. وبالنسبه للجوانب اللي كيشيطوا لينا معجنه فاحنا كنحيدوهم. وكيف كتشوفوا لي كيش ديالنا فانا تكيتهم بالفرشيطه ديال يعني ديال الطبخ اللي عندنا في الدار، وكندير فوق منهم الحمص، ممكن ديروا اللوبيا اي حاجه غير باش ما كينتفخوش معانا. وهنايا غادي نبداو بالحشو. هنا درت انا في مقلاة بصيله متوسطه الحجم، قطعتها بشكل عشوائي وضفت ليها الملح والابزار، وغادي نحركو جيدا حتى طيب معانا. وهنا منين طابت لينا البصله، هنا عندي في الاناء 2 البيضات، فرماج محكوك، عندي معلقه صغيره خماره حمراء، الملح حسب الذوق، والطون اللي صفيته من الزيت، البصيله اللي شحرت، وكاس ديال الياغورت بدون سكر. اول حاجه غندير واحد شويه ديال الملح لان الطون ديجا مالح والفرماج مالح، غنضيف ديك المعلقه صغيره ديال الخميره، غنضيف داك العلبه ديال الطون اللي صفيتها من الزيت جيدا، وغادي نضيف ديك الياغورت، كاس ديال الياغورت غنضيفو كامل، غنضيفو على الخليط. نضيفو على الخليط صافي، وغادي نحركو جيدا. انا هنا زدت الحليب اللي نسيتو، يعني زدت هنايا 4 ديال المعلقات ديال الحليب باش يتطلق معنا، 5 ديال المعلقات عفوا، باش يتطلق معنا ديك الخليط، وكنحركو جيدا. وهنا على قوالب يعني ديال لاباط ديالنا كندير شويه ديال الفرماج من التحت، بصيله شويه يعني من التحت حتى هي كنبدا بها. كيف كتشوفوا يعني كندير شويه ديال الجبن المبشور، ومن بعد كنضيفوا البصل اللي حمرناه مزيان، كل ما تحمر كيكون زوين. ومن بعد غادي نجيبو
نديرو داك الخليط اللي درنا، يعني غنكبوه بشكل متساوي على لاباط ديالنا. فهاد الحشو تيجي رائع، يعني صراحة جربوه، وزعما صراحة تيجي المذاق ديالو زوين. انا لاباط صوبتها في الصباح، وهذا الشيء يعني عمرت هاد لي كيش ديالي حتى العشية. انا غنكمل بنفس الطريقة، وغندير بعدا الجبن من الفوق على الكيش ديالي، وغادي نكمل بنفس الطريقة اللي كيش اللي بقاو ليا. طبعا العجين راه ما عطانيش غير هذا الشيء، راه عطاني واحد الكمية اللي هي معقولة اكثر من هذا الشيء. وهالكيش ديالي منين طاب صراحة راه تيجي رائع وكيجي زوين، وراه ناجحين 100%.